السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدنا عزيزي مقبل رايات الساحل السوالم ديالي عندنا واحد المحلات تجارية، بالأخص واحد المحل تجاري اللي تبارك الله ما شاء الله اللي فيه 5 ديال الريدوات اللي جا choqué، عنده 2 الواجهات تبارك الله، محل كبير وغير هوتا سيادنا. هذا المحل تبارك الله ما شاء الله اللي جا في حي راقي، اللي تبارك الله كاع المرافق موجودين. هو المحل سيادنا اللي هو هذا choqué، عنده 2 ريدوات تبارك الله 3 من الجهة الاخرى. اللي بغى ياخذ هاد المكازا هادي راه يقدر يقسمها، يدير فيها 3 الريدوات، اما للكرا واما للتجارة، اللي بغى يكريهم واللي بغى يخدمهم، يجي قهوة، يجي supermarché، اي حاجة تجي هنا. سيادنا هذا هو الموقع، نعطيكم واحد الاطلاله على الموقع اللي هو هذا، اللي تبارك الله كاينه صيدلية، كاين محل ديال ال dialyse، كاين جرده، كاين l'espace عنده les terrasses اللي تبارك الله اللي هو هذا، كاين pharmacien تبارك الله. عندنا واحد السوق هو كاين هنايا سيادنا اللي غادي يتحل، سوق نموذجي، كاين القهاوي اللهم بارك. المكازا كبيرة، كانت عندنا واحد المكازا اخرى اللي هي هذه، الله يسخر المواليها بعناها. هاد المكازا اللي choqué فيها 5 الريدوات، غندخلو نشوفوها، اللي فيها 5.5 في الطول، اللي بالمرحاض ديالها اللي هي هذه. الثمن ديالها راه عاوتاني سيادنا، انا قلت لكم الثمن ما تيكونش 52 مليون تبارك الله، قابله للنقاش. هانتوما سيادنا، ها الكراج الاول، ها الثاني، راه الثالثة سيادنا. نقربوكم سيادنا مباشرة باش تشوفوا سيادنا. وتبارك الله هاد المكازا مخدومة مزيان بالسواري ديالها، العمارة انيقه، l'appartement اللي فوق منا بعناهم ب 86 مليون باش بعنا l'appartement. اللي بغى هاد المكازا سيادنا راه يتواصل معايا، حنا راه الاشارة هي اللي بقات عندنا. تبارك الله ما شاء الله مكازا انيقه وكبيره. هو الشارع سيادنا، عندنا القهاوي راهم مكملين ليه، عندنا الصيدلية، كاين هري، وكذلك مثال كاين الجهة الاخرى كاين عندنا dialyse، وعندنا صيدلية اخرى، وعندنا قهاوي، وعندنا l'espace. ندخلوا سيادنا للمكازا اللي هي هذه. بسم الله على بركة الله. هذه المكازا سيادنا اللي تبارك الله كبيرة وعاليه تبارك الله، فيها 5.5 متر في العلو، اللي تبارك الله اللي بغاها راه غيدير لها السده، يرجعها قهوة choqué، عندها les terrasses من الجناب، ولا يدير supermarché كبير، ولا هري، ولا يقسم الكراجات على 3 ديال الكراجات، قاسمة راسها سيادنا. ها القسمة هي هذه سيادنا. عندنا هاد الساريه، الكراج الاول يجي مع هاد الساريه هادي من هنايا حتى الحيط، والكراج الثاني يجي مع الساريه الثانية هي هذيك اللي هي هادي يجي حتى لهنايا، والكراج الثالث سيادنا غيجي هو هذا. غيجيو 3 الكراجات، الاول الثاني الثالث. اللي بغاهم نعم سيادنا راه ياخذ هذا المحل هذا، راه رخيص، ويكريهم 3 الكراجات، يكريهم او لا يقسمها على 2، اللي تجي على الجهة الواجهة الاخرى اللي من هنايا للساريات هما هادو يتقسموا، يجي كراج واحد ويجي كراج ثاني، وتجي كبيرة ما شاء الله. اللي غياخذ هاد المكازا سيادنا راه ما غيندمش عليها، لان مكازا راقية وكبيره تبارك الله، مخدومة مزيان. ها انتم سيادنا، لا بالسواري ديالها، لا بالمسائل ديالها، لا بالتهويه اللي كاينه الفوق، كلشي كاين. اللي بغى يدير قهوة سيادنا راه غيدير comptoir لهيه هنايا سيادنا، ويدير ولا بغى يدير حتى comptoir يديرو هنايا. وعندنا المرحاض اللي هو هذا، نتوما سيادنا راه مصبوغه ومخدومه فيها جليج، لا ما تحتاج لا دير لها لا جليج لا والو، ناقصه عليك الخدمة سيادنا. هذه راه هوته غتاخذها، راه هوته سيادنا. ها نتوما، وعندنا طواليط راه كذلك ومثال راه مجلجه، الثمن ديالها 52 مليون وقابله للنقاش في حدود المعقول، لان الثمن ديال 52 ما كاينش في هاد الحي هذا وبهاد الثمن وهاد المكازا هادي. اللي الثمن ديالها راه تيفوق 80 مليون 90 مليون. هاد الناس غير مزيرين وباغيين يبيعوا، هي اللي بقات عندهم مشاريع اخرى باغيين يخدموها. هادشي علاش باغي ليكيديو هاد المكازه هادي. هانتوما سيادنا تمعنوا فيها مزيان. هانتوما سيادنا راه هانتوما الكراج الاول، هاد الثاني بوضوح، هاد الثالث اللي في ال façade الاخر، ال façade الثاني كاين كراج وكاين الثاني اللي هو هذا. مساحة كبيرة، اللي بغاها راه يتواصل مع عزيزي موبيل. هي الساحة السوالم، وانا راني راه الاشارة. هانتوما سيادنا كاين les terrasses، هانتوما بلاصة ال parking، بلاصة سيارات ال parking اللي هي هادي. وعندنا واحد الجرده اللي هي هذيك سيادنا. كاينين قهاوي في هاد ال face وكاين قهاوي في ال face الاخر. ما نكثرش عليكم سيادنا، غير هاوتا سيادنا هادي سارعوا، واللي غياخذ راه ما غيندمش عليها سيادنا. راه ديال التجارة، ديال اي حاجة، ديال الكرا، ديال التجارة، وفلوسها راه فوق ظهرها وبالزياده وبال double. عزيزي موبيليات الساحل السوالم، تنقول لكم سيادنا ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يسر لكم، واللي غياخذ الله يسهل عليه.